شو اللقطة هذه تاع الماء هذه، يعمروا الماء. هذه بكري كنا نشوفوها غير في وهران تاع المحلو. يعمروا الماء. انا نقالعو في فيصل وقلعنا الفيستا. تشوف راه كي الفيستا تاعي كي الفيستا تاع توفيق تاع راه الحموان. بالك كيف بالك وراه توفيق، بالك كيف 28 degrés ولا 30 degrés ولا حموان. والله franchement واحد الحموان راه معانا. توفيق راه قافها مع راه يلعب مع قربها هو واحد. ها راه عليها يلعب، ها راه عليها مقصر معاهم. قاضبها غاية مليح. رانا غاديين راه 12:05. عباك نقلينا تعرف حمان ماشي انا حسب 28 degrés، راه فايته 28 degrés. تعرف واحد الحمان راه vraiment حمان تاع نيشان كاع. توفيق شوية décompressa هنايا في السطاد. ها عجباتك الحياة توفيق؟ عجباتك حبيبي حيه؟ على بالك غادي نفطرو هنايا parce que راه 12 ça y est وقت الفطور، غادي نطلعوا الاخر نفطروا ça y est. معليش كنتم خيره فيها خيره، و même temps نتوما حوستوا معنا شوية، راهم متوحشين حي سوريكور. تحية خالصة للناس سوريكور. حي سوريكور ماشي بعيدة بزاف على لابريما، كاين لابريما كاين سوريكور. راه نجيبو فيصالو طلعوا نفطروا. تاكلوا بيتزا توفيق؟ ها؟ بيتزا؟ جيبوا خويا، جيبوا فيصالو. متوحش خو فيصالو راه كارات من خطره فاكيو. بصح حنا يليق له des karatés مليح. انا j'aime bien كي يدير الرياضة باش فاهم، يليق له باش. لا فيصل قافز عندي ما شاء الله، وليدي يدير كونغ فو، يدير كاراتي، يدير منه. قول لكم السلام عليكم فيصالو. السلام عليكم. والسلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. مع فيصل. أني فيصل. خويا. أني لك لوطو كهد. غادي نروحو نفطرو. أني فطرو كده. فيصل أنا حسك راك دير في كاراتي، راك دير في كونغ فو. قال لك راني عيان فيصل، قال لك راني خارج عيان من كونغ فو. قال لي نطلع direct للدار تاع شو تاع كي نديرو ولدي تاع نفطرو. واش راك باغي بيتزا ولا شنو؟ ها؟ بيتزا. بيتزا راك باغي بيتزا ولا كيما داك النهار داروا لك هذيك العفسة هذيك بالدجاج ما يشعلش سوا انا هذيك. ديك العفسة تاع الدجاج. بابا كان صايب يشبن هاي الصاف. ديك العفسة تاع الدجاج كيقولوا لها حقا انت تاعك عاقل انت قلت لي عليها. crispy. crispy crispy ولا crispy. كركوب ابي غلا. ça va حبيبي. وقتاش دخلت دير الكونغ فو؟ من ثلاثة. ها؟ من ثلاثة وطالع. لا على بالي على بالي هذيك ثلاثة شارف. وين راك اللي راك فيها؟ فيها كيما كاراتي، فيها ال ceinture، ceinture noire. لا حنا نشدو الكرة. حنا نشدو الكرة، نضربو. نشدو الكرة. كوتبيات. الكرة في الثقبة من كل حال كرعة. واه. أيوه نضربو في الوجه. تضربو في الوجه؟ نطلعو نحلو كرعينا. واه. ايوا صحيح. وريني تشوف وحده، وريني خطره غير وحده كيما نهار من تما. واخا على خوك. واخا غادي يدي فيه. هيا روح دير لي تشوف. واو هاي صحيت خيي. شاودي؟ كراع في كتفه. واحد تاع كراعك في كتفه؟ صح ربيك خيي. ولدي. الاخر بيدي كيفاه. وي توفيق. صحيت شتاي بغا يدير كيما خوه. اروح فيصل بغيت نسقسيك بلا كنت شايت منها. هادي شي راهم دايرينها هنا، هادي الفابريكا اللي كانت بكري، فابريكا تاع الياجور. هادي شوف فيا ولدي، هادي راهم يقول لك شدير فيها. واه سباحة هادي. بيديروا مسبح هنايا. باش يعلموا. très bien. في الصيف يحلوها. في الصيف يحلوها راه en travaux. الناس صاير راهم قريب يكملوا. راه قريب يكملوها. واه هذه كانت فابريكا تاع الياجور هنا بكري، وداروها غادي يديروا مسبح اولمبيك. مليحة، حاجة مليحة. نقعدوا تما غير هنا، نجوا عندك هنا هنا نعوموا. يا من تتعلم تسبح، يا من تخطف. Très bien. مرة جايك حمان خايب الفيستا؟ لا. تقلعها ونفدها لكم. غادي نروح نضربوا بيتزا. ايه هذيك بالك دير مليون. هذيك شحال دير خي؟ وقيلا مليون. ويوك شابه، قال لك فيستا شابه راك راه دخا خي. البسها. شحال تلبسها راه الحمان، كيفاش تلبس فيستا توفيق الحمان راه. بها بتريكو بها. عرفني ندوها للدار على خاطر. لا ناكلو هنا، ما ندو معنا للدار والو، غادي ندي منا وانا رافد معايا ولدي. ناكلو هنا sur place هنا نفطرو ونروح للدار ريح، بغيت تريح دار وتلعب والجو وصور. لا ما يبطو والو، شي يبطو نعرف كيفاش يبطو. روح شوف روح وريحو كما الخطرة اللي فاتت. انا السلام عليكم، عاونك راك خايف. ça va شوية، وريهم ليا ولا ريحو هنا؟ الله يحفظك الراجل. اصبر مازال، ريحو هنا، روح ريحو هنا، روح روح فيصل، روح بعدا. دوك ناكلو vite fait ونروحو. مقلقين راكم مسخركم، راكم مقلقين les DZ مقلقين مسخرو. حنا دوك نسقسو هذاك الشيء قلت لك سموها crispy تاعك. صاي شوف الفرطاطوش راه دايرنا توفيق، راه دايرنا tout un speech. شوف فيصل كي tranquille زين وانت قبل. هاي خليها هنا باش ما تشبعوش بلي مولا. هم يضربوا في الفونطا فونطا فونطا فونطا. les DZ راكم تشوفوا راني داير معايا deux pizzas. شفتونا قبيلة كنا مريحين في داك restaurant، service très long قريب ساعة وحنا مريحين. ايا ومن بعد كي نطلع قلت لها سي محمد لا رانا في قريب ساعة حنا مريحين، قاعد يدير لي la pression توفيق وكلش قباحه وكلش. اللي لا غير هذاك ما خرجش، خاطر كان مدوموندي فيصل داك مدوموندي داك crispy هذاك c'est du poulet pané، راك فاهم. 5 دقائق نخدمه في الدار، انا نخدمه en 5 minutes، هو في قريب ساعة باش يجيب لي. دومونديت une salade César، بوراك و quoi d'autre، une pizza margherite، والاخر قريب ساعة وحنا نقارعو. دومونديت deux Fanta، كانوا يشربوا البز، قعدوا يتقلقوا البز منا قريب ساعة غربوا حنا نقارعو. بعد كي قلت لها قال لي لا غير ما خرجناش هذاك ال crispy، قلت لك تسبق لي الوالا. هيا قلت لهم نوضوا، هيا نوضتهم. جيت هنا عند طريق تلاغ هنايا، خليتهم في الدار. Alors راني شاري لهم، شريتهم deux pizzas. ديت وحده فيصل يبغي بال viande hachée كوش napolitaine، وديت وحده انا نبغيها ما نبغيش فيها اللحم وكش. Voilà هذه هي خدمة العوجه والله العظيم. قريب ساعة غربوا حنا نقارعو. ايا من بعد كي نوض سمحوا لنا من كذا الشيطان سي محمد، راني في قريب ساعة وانا مريح حنا نقارع. بعد تقول لي بلي ما خرجتش، هذا غير c'est du poulet pané، دير في la chapelure، دير شوية تاع بيض وديره تقليه. قريب ساعة وحنا نقارعو. هذا c'est la première la dernière نعاود نولي عنده، c'est fini. Voilà علاش راني داير les pizzas emporter.